أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تتوالى وتدوم. اللهم صل عليه وعلى آله ما لاح بارق وزر شارق ووقب غاسق وانهمر وادق. وصل عليه وعلى آله ملء اللوح والفضاء ومثل نجوم السماء وعدد القطر والحصى. وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل عليه زينة عرشك ومبلغ رضاك ومداد كلماتك ومنتهى رحمتك. اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وجازي عنا أفضل ما جازيت نبيا عن أمته. واجعلنا من المهتدين بمنهاج شريعته. واهدنا بهديه وتوفنا على ملته. واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد سيدنا آدم أجمعين المرفوع الذكر في الملائكة المقربين البشير النذير السراج المنير الصادق الأمين الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي إلى الصراط المستقيم الذي آتيته 7 من المثاني والقرآن العظيم. نبي الرحمة وهادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة والمؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل المبشر به في التوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. اللهم صل على ملائكتك والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون
ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تتوالى وتدوم. اللهم صل عليه وعلى آله ما لاح بارق وزر شارق ووقب غاسق وانهمر وادق. وصل عليه وعلى آله ملء اللوح والفضاء ومثل نجوم السماء وعدد القطر والحصى. وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل عليه زينة عرشك ومبلغ رضاك ومداد كلماتك ومنتهى رحمتك. اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وجازه عنا أفضل ما جازيت نبيا عن أمته. واجعلنا من المهتدين بمنهاج شريعته واهدنا بهديه وتوفنا على ملته. واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد سيدنا آدم أجمعين المرفوع الذكر في الملائكة المقربين البشير النذير السراج المنير الصادق الأمين الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي إلى الصراط المستقيم الذي آتيته 7 من المثاني والقرآن العظيم نبي الرحمة وهادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة والمؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل المبشر به في التوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. اللهم صل على ملائكتك والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون
ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تتوالى وتدوم. اللهم صل عليه وعلى آله ما لاح بارق وزر شارق ووقب غاسق وانهمر وادق. وصل عليه وعلى آله ملء اللوح والفضاء ومثل نجوم السماء وعدد القطر والحصى. وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل عليه زينة عرشك ومبلغ رضاك ومداد كلماتك ومنتهى رحمتك. اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وجازي عنا أفضل ما جازيت نبيا عن أمته واجعلنا من المهتدين بمنهاج شريعته واهدنا بهديه وتوفنا على ملته واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد سيدنا آدم أجمعين المرفوع الذكر في الملائكة المقربين البشير النذير السراج المنير صادق الأمين الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي إلى الصراط المستقيم الذي آتيته 7 من المثاني والقرآن العظيم نبي الرحمة وهادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة والمؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل المبشر به في التوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. اللهم صل على ملائكتك والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون
ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.